ديماك من يجمع قبائل وشيخان ادخل عليك من الغواء والهزيله. حي الله شيوخ القبائل والاعيان اعداد ما هلت بزون المخيله. من دون صبيان الخفاجي وشهران ترحيب تلقى بروس الطويله. من دون صبيان الخفاجي وشهران ترحيب تلقى براس الطويله. من دون شيخ القوم في كل ميدان العلم بن مشيط رمز الفضيله. يقولها شيخ المواقف الحيلان محمد بن الصوع شيخ القبيله. في مجلس الطيب عامر بن زمان والبن لزقر زعفرانه وهيله ترحيب فيها موده وسلطان باللي حضر يبغى الجميل وسبيله. انتم تعديتوا وجيتوا على شان اجوا الجميل وسعد من هو حصيله. فزعاتكم ما هي تقدر بالاثمان وحنا لكم في الوقت عدله وميله. الله يبارك لكم دورات الزمان اللي لها بين الخلايا الجميله. واليوم تبنى البيض في كل ما بان لسعيد بن مسلم زبون الجميله. شيخ المواقف يوم وجه الزمنشان وقبل هذا المرتكه الثقيله. شيخ المواقف يوم وجه الزمنشان وقبل هذا المرتكه للثقيله. قدر وجه القوم وعبه ولا هان وخذ بها جنات عدن ظليله. يبقى على مر الليالي يولد هان رجال واحد بالسيف واسوى قبيله. يبقى على مر الليالي يولد هان رجال واحد بس مثل قبيله. يشوف عيني لا عما شوف العيال يلا عسانا ما ندور بديله. اخوانها المقرب شطوال الايمانه المواقف والفعول البهيله. نبخر بوقفتهم لمن نفذ الشان والنعم يصحب الفعول الجليله. شعري وهاجوسي وقافي ووزان فيكم ولو كثرت بعيني قليله. وصلاه ربي عد هم اللمزان على النبي اللي تعالى الفضيله. راح نذكر ان شاء الله في وقت لاحق بالامسيه والولد صوت النذير رؤيا في كنف التجسيد. البارحة فزيت في حلمي على صوت النذير. صوت يدوي يا أهل الفزعة وتخنقها العبار. فجعني الصوت وفزعت أشوف ويش اللي يصير. الليل دامس والضياء محجوب واجوانا غبار. قمت اتعسس في ظلام الليله واحث المسير حتى لقيت اللي تعدى صوتها سبع البحار. بنت من اجمل ما خلق ربي وملبسها حرير. انسابها روس العرب وديارها خير الديار. تنعى ودمع عيونها يذرف كما الوبل الغزير. ومن الغبينة تجتلد كانها تقلب فوق نار. أخذت أهدي روعها ساعة وبشرها بخير. لين استوت من صمتها في هيبة أصحاب الوقار. يوم استحالت بالدجا صوبي ولدت بالنظير. غديت كني من غسيق الليل في وضح النهار. أخذت أهدي روعها ساعة وبشرها بخير. لين استوت من صمتها في هيبة أصحاب الوقار. ويوم استحالت بالدجا صوبي ولدت بالنظير. غديت كني من غسيق الليل في وضح النهار. قالت تراني لك جويرة. ويش تعطون الجوير؟ قلت النجاه الرادها الله والحماية والمثال. قالت تراني لك جويرة. ويش تعطون الجوير؟ قلت النجاه الرادها الله والحماية والمثال. قالت تسمع قصتي من واقع العيش المرير. وبيك تكفى بعدها تفزع لي برد اعتبار. ابوي مات من القهر حسرة وعماني كثير. وغديت من عقبه بضاعة بيت صناع القرار. في كل يوم يزوجوني شخص معدوم الضمير. أصاب حبه في الردى واجرع مرارا في مرار. واللي خطبني في الزمن رجل بهقواتي جدير. قاموا يلندون أهل الحيلات والروس الكبار. أبوي مات من القهر حسرة وعماني كثير. واصبحت من عقبه بضاعة بيت صناع القرار.
في كل يوم يزوجوني شخص معدوم الضمير أصاب حبه فرده واجرع مرارنا في مرار، واللي خطبني في الزمن رجل بهقواتي جدير قاموا يلقون أهل الحيلات والروس الكبار، وضحيت من غبني على ذا الحال في بئس المصير. لا بيد يرفع ظلمهم عني ولا عندي خيار، تراك ملزوم بحال اللي بوجهك مستجير. قلت الله الله ما لنا عما تقولين اعتذار، وقبلت صوب المنبر اللي ما يطول به المصير، احمل رسالتها على سر المعاني والجهار. واليوم انا عن حالة الساحة وما فيها سبيل، اما تردون البراء ولا تفكون الحصار. والبارحة ما كان حلمي حلم يا صوت النذير، لكن حقيقة ساحة الشعر الحزينة باختصار. العمر فرصة والحياة أيام والدنيا ظروف، والمشتبه بالأمر ما بين الحرام من الحلال، والشعر ديوان العرب وانا بشعري فيلسوف، أترك دقاق الشعر وانقى من معانيها الجلال. البارحة صدر الجنوبي يضيق وسوق الحسوف، وين انت يا صدر الشمال احتجت للفزعة تعال. كم لي وانا تكويني يا دنيا على رؤوس الكتب، واشيل ما لطيق من شانك واحملها الجبال. يا ما على شانك تحملت الخناجر والسيوف، ويا ما على شانك لي ضقت شديت الرحال. وقفت لي بالشارع الضيق وممنوع الوقوف، مسار واحد والمصيبة لا يمين ولا شمال. تقول طوفها معي واقول عيد لا تطوف، اجيبها منا تجي منا ولا فيها مجال. والحب ما ينفع مع فزعة ولا وهو معطوف، الحب لو زال الجبال الارض ذكره لا يزال. وش عادي لو غنيت طارق وصفيت الصفوف، صف يا بايا قف معي وصف اللي يا احتشال. صلى الله عليه وسلم. ما بجي يا رب. صلوا على النبي. جيت عند احمد بن سعيد ابو عصيده العجيبي بيض الله وجهه ويجيكم. جيت عند الرجال في لزوم وقضاه، وصاني رجال ولد ابن الميسي اليوم وما قصر. رحت له في المركب اعطيته علمي من غيب وفي جنب بيض الله وجهه ويجيكم. والله كتب لي بيتين وانا عقل او ودي ابكي عليه. قلت انا اشهد ان الناس معطاء ومحروم، وانا اشهد ان الله اعطاك العطايا. يا طيب المجنى عريب الولد قوم، مقدم بني عاجز زحول وسرايا. يا طيب المجنى عريب الولد قوم، مقدم بني عاجز زحول وسرايا. اهل الكرم من مدة الجوع لليوم واهل الحمايا في نهار الحمايا. حر ولد حر وضالي على الحور، ولينتهر سوى بكفه سوايا. زيزوم ابن زيزوم والجد زيزوم تشهد لهم شهران بدو قرايا. احمد وليد العز تاريخ
ينفع حنين السجايا، وان كان به في الناس معطى ومحروم فلا شك الله عطى العطاء يستاهل من الله وجهه. يقولون الشعراء الاولين والشيطان الشعر حيط ولا محمد المرعي يقول يا عين انا اشوف الصبر خير مما تبخيل والمسك بيدنا الولي والناس ما هي ناصحه اشوف انا بعض العوام ما ترغب العلم الجميل ولا جيتها بنفعه ما رحت نفسك سامحه ربع معك وقت الرخاء والمال بك وقت التهيل والعلوم المرجله ما هي فيها صالحه ما دام حاضي من عثر وشري بصنع المستحيل خليك فاه اللي مضاه اليوم ويا البارحه لتبردي من خلقته يكتب على وجهه دليل ولا يعلق في جبينه الأواد مالحه أنا زرعت الحنظلة وسقيتها بالسلسبيل لكن جنيت الشوك من رؤوسه الوصول المالحه ما يملك بمضاه وما ركون من عقله يبيل ولا حساب للمقبله ما يحتسب الرايحه دنيا نشوف بهالفهد يخشى من البس الدليل وتبعده العشاء صوت الكلاب النابحه يا مراقب الطيف ريح طرفك الخدري شفها خذتني لعينك سكتة اسراري ما جيت بشوف عقب البعد وش قادري عارف مكاني وعارف زين مقداري ما جيت بشوف عقب البعد وش قادري عارف مكاني وعارف زين مقداري ما راود القلب منك الشك في غادري ولا في البشر شخص يقدر يلعب ادواري ما راود القلب منك الشك في غادري ولا في البشر شخص يقدر يلعب ادواري وشلون جيت ومتى وش جابني ما ادري بس اعرف وشلون جيت ومتى وش جابني ما ادري بس اعرف اني هنا ساقتني اقداري وشلون جيت ومتى وش جابني ما ادري بس اعرف اني هنا ساقتني اقداري لا تساليني عن الاسباب من بدري خليني اخذ نفس وريح افكاري لا تساليني عن الاسباب من بدري خليني اخذ نفس وريح افكاري احساسي انفاس لو ما ضمها صدري
كان فضحتني حروف العشق بأشعاري إحساسي أنفاس لو ما ضم صدري كان فضحتني حروف العشق بأشعاري وشلون جيت ومتى وش جابني ما أدري بس أعرف